اهلا بالمتتبعات ديالي الوفيات. في هذا الفيديو غادي نقدم لكم وصفه اللي مميزه جدا لخبيره تجميل الجميله اسماء بيوتي اللي ديجا صايبت عندها هذه اعوام. صراحه عندها واحد الوصفه رائعه جدا اللي بغيت نتقاسمها معكم، خصوصا البنات اللي تيعانيو من البقع، من الكلف، كلف بعد الولاده ولا الحبوب، لي تراس ولا الاثار ديال الحبوب، وايضا تسبغات. هذه الوصفه هذه ديال الكركم اللي ديما كنقول لكم ديما البنات، انا الكركم اللي كنستعمل الوصفات الطبيعيه ديالي كنكون مصوبه على يدي، كنشري هكذاك كيف ما كتعرفوا هو كيشبه الزنجبيل في الشكل ديالو، كتشريوه من عند العطار وكنغسلوه وكنشفو، عاد كنرجعو عند العطار كيطحنوا ليا. كيف ما كتعرفوا دابا تبارك الله العطاره ولاو عندهم الات اللي تيطحنوا اي حاجه وصافي، كنطحنهم كيطحنوا ليا حتى كيولي على هذا الشكل هذا بحال شي بودغ. او ميم طون كنكون متاكده من الجوده ديالو. البنات كيف ما كتعرفوا عليا ديجا درت معكم وصفات ديال الكركم، خصوصا انا الصابون البلدي ديال الكركم كيعجبني بزاف بزاف بزاف. غير هو نصيحه البنات اللي بغاو يجربوا الصابون البلدي ديالي ديال الكركم او الخرقوم البلدي، ما تستعملوش في فصل الصيف. علاش؟ لانه تيحيد البرونزاج. المهم البنات، بالنسبه لهاد الوصفه ديال الكركم غادي تحتاجوا ملعقه كبيره ديال الكركم او الخرقوم البلدي. الخرقوم البلدي البنات اللي رائع جدا كيف ما قلت لكم للتصبغات والحبوب، وايضا هو فيه مضادات للبكتيريا. هذاك الشيء علاش كينقي البشره. هنايا ايضا الياغورت الطبيعي، او دانون السوس، او ما يسمى بالزبادي في دول عربيه اخرى، الزبادي. فهنايا عندي ملعقه كبيره ديال دانون السوس، وهنايا عندي الحامض. بالنسبه هنايا عندي نصف حامضه كافياني، يعني قياس نص معلقه صغيره، لان انا عندي شويه ديال الحساسيه من الحامض، يعني شويه ما كنكثرش منه كنديرو. علاش؟ كيعطي ليكلا. هاد الوصفه هذه حيتاش فيها الحامض. عندكم جوج ديال الحالات يعني ما كنصحهمش يديروا هاد الوصفه هذه، يكتفيوا فقط بالياغورت الطبيعي والكركم والحامض. ما تستعملوش الا كانت عندكم البشره جافه، يعني غادي تزيدي نشفها لكم. وغادي الا كانت عندكم البشره ايضا حساسه، فالبنات ما تستعملوش. هذه الوصفه ايضا اللي انا هني مجرباها تقدروا تستعملوها لاي منطقه في الجسم، يعني العنق، الركاب، الابيتين، طبيعيه ما عندها حتى شي اضرار. بالنسبه للحامض كيف ما كتعرفوا البنات رائع جدا، كيحيد لينا هذيك الزيوت الزائده خصوصا في المنطقه دي، يعني الجبهه والانف وهاد البلاصه هذه واللي تيكونوا فيها دي بوان نوار. او ميم طون الحامض تيعطينا ليكلا الوجه ديالنا ولا بو ديالنا. وصافي البنات، المهم على بركه الله غادي نبدا معكم نصاوب معكم الوصفه اللي سهله جدا. مهم هنايا عندي الياغورت الطبيعي ديالي كيف ما شفتوا، غادي نزيد عليه قياس معلقه ديال الكركم كيف ما شفتوا البنات بحال هذا الشكل هذا. وصافي غادي نخلط مزيان هاد المكونين. هاد الوصفه البنات راه كتبقى حتى في الثلاجه ما كتخسرش، يعني العام اللي فات كنت صوبت معكم واحد الوصفه بحال هذه، غير هي انا كنت ديما الماسك ديال الكركم كنزيد عليه الحمص، البودره ديال الحمص. علاش؟ لانه هو بحال يعني الحمص بحال شي صابون، او ميم طون تينظف البشره بعمق، فكنت ديما تنخلطهم في الماسكات ديالي. شفتوا البنات؟ هاد الخرقوم البلدي او الكركم راه مصاوبه على يدي كيف ما قلت لكم، ما كنشريهش واجد. صافي كنخلطو مزيان. وهنايا غادي نزيد هذه كيف ما قلت لكم البنات اللي عندهم البشره حساسه ما تزيدوش الحامض. هاد الوصفه ايضا رائعه للترطيب والتجاعيد، زوينه بزاف البنات. صافي غادي نزيد هادوك القطرات ديالي ديال الحامض
شفتوا غير قطرات كافيه جدا صافي. وغادي نخلط هاد كيف ما شفتوا البنات هاد الماسك هذا باش زوين نقدروا نحتفظوا به في الثلاجه وما كيخسرش. وهذا الشيء باش ما تعكزوش خصوصا البنات اللي فيهم الحبوب وبغاو يتبعوه تقدروا تستعملوه نهار نهار لا. الماسك ما كنديروهش يوميا، كنديروه نهار نهار لا وصافي. كيعطي واحد ليكلا رائع للبشره صافي. كيف ما شفتوا البنات كنحصل على اون بات، شفتوا اللون ديالها كي داير صافي. ودابا ضروري ها هو الماسك ديالي وجد، ضروري غادي نغسل وجهي مزيان ونزيد نديماكييه. ما دايرهش بزاف ديال المكياج، يعني ما دايرهش المكياج دايره غير العينيه شويه. فصافي غادي نحيد المكياج من وجهي وغادي نابليكي هذا الماسك هذا وتشوفوا معايا النتيجه. حبيباتي انايا من بعد ما غسلت الوجه ديالي وتبعت نفس الخطوات اللي دارتهم اسماء بيوتي، يعني غسلت وجهي بالماء الدافئ وعندها يعني عندها الحق في هذه المساله هذه باش كيتحلوا شويه لي بور وكيتنظفوا او ميم طون كيستقبلوا مزيان الماسك ديالنا. صافي هنايا غادي نقبض هذا الماسك ديالي وغادي نابليكيه في وجهي صافي. انا وليت كنستعمل غير هاد لي سباتول هادو غير مؤقتا، لان هادو كنستعملهم غير في الماسك ديالي، لانني لقيت بان هادوك الفرشات العاديه اللي كنطبقوا فيها الماسك لان فيها شعيرات كيبقاو فيها بكتيريا، فغادي نبقى نستعمل هادو على ما يوصلني واحد الفرشات مخصصه حتى هي ديال البلاستيك باش كنديروا بها تنطبقوا بها لي ماسك ديالنا صافي. هنايا كندير واحد الكميه على هذا الشكل هذا. انا ديما الماسك تندير طبقه سميكه البنات. هذا الماسك هذا تقدروا ديروه حتى على لي سيغن ديالكم، المهم اللي بغات. انا كنديرو لي سيغن ديالي لان الكركم رائع جدا للتصبغات ديال هذه المنطقه هذه تحت العينين. من بعد ما طبقت الماسك ديالي غادي نخليه لمده 20 دقيقه عاد غادي نغسلو. البنات واحد المعلومه، بما ان هذا الماسك فيه الحامض والحامض يعني ما مزيانش نتعرضوا فيه لاشعه الشمس لانه يقدر يتسبب لنا بقع، فهذا الماسك من الاحسن ديروه في الليل ولا ديروه في الويكاند. مهم ديروه في الليل باش كتفاداو اي بقع ولا اي مشاكل ديال البشره. هذه نصيحه مهمه البنات ردوا بالكم منها. مهم غادي نعاود نتلاقى معكم باش نوريكم النتيجه ديال هذا الماسك هذا. حبيباتي هذه هي النتيجه من بعد ما غسلت الماسك، خليته شويه زايد على 20 دقيقه. ف كتعرفوا من كينشف بزاف الماسك تيدير شويه ديال الحميرة دابا يمشي. البنات واحد المعلومه، كيخلي شويه ديال الصفوريه، يعني الا ما كتعجبكمش يعني هذيك الصفوريه انا ما ديرونجاتنيش صراحه، ما كنظنش واش باينه لكم شويه ديال الصفوريه، ولكن ماشي ما كديرونجينيش يعني ما عنديش مشكل. الا كديرونجيكم البنات ديروه في الويكاند ولا يعني كنديرو. غنوريكم واحد الحل زوين. انا اغلبيه الوقت الماسك ديال الكركم كنديرو قبل ما كندوش. كتعرفوا مع الدوش دغيا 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 كتمشي هذيك الصفوريه صافي. ضروري دابا لا فيتامين او البنات كيف ما عرفتيو وليت كنستهلكها بزاف بزاف، ما بقاتش كتبقى ليا. شفتوا شويه بقات ليا صراحه رائعه جدا في الصباح. ما كرهتش نوريكم وجهي في الصباح من كنغسلو صراحه تتخلي ليا واحد ليكلا، وجهي كيبقى كيبري
صافي غادي نديرها خصوصا في لي سيرن وصافي. كنديرها حتى في الفم ديالي، لان صراحه في الشتاء كترطب وكتبقى كتلصق كيف ما كتعرفوا هي ثقيله. وصافي غادي نديرها لي سيرن خصوصا هاد المنطقه هذه. وصافي هذه هي النتيجه النهائيه ديال الماسك ديالي ديال الكركم. البنات كنتمنى انكم تجربوه كيف ما قلت لكم. البنات اللي عندهم مشاكل ديال الحبوب خصوصا البقع، هو مضاد للبكتيريا ومضاد للاكسده، يعني كيصلح للتجاعيد. وايضا كيف ما قلت لكم البنات كيصلح للتصبغات، كيفتح لون البشره. فكيف ما كتعرفوا الهنديات كيستعملوه بزاف الكركم، كيفتح البشره وكيحيد هذوك التصبغات خصوصا ناتجه عن اشعه الشمس. وايضا غادي نخلي لكم في صندوق الوصف الفيديو ديال صابون البلدي ديال الخرقوم، رائع جدا. غير هو البنات الا بغيتيو تستعملوه ما ديروش وكيعجبكم البرونزاج ما تستعملوش في فصل الصيف. المهم كنتمنى انني نكون فتكم في هذا الفيديو، كنحاول نعطيكم الماكسيموم داكشي اللي عندي واللي قريته وتعلمته، وكنشكركم على المشاهده.